الو الو، صباح الخير مدام. Oui، صباح النور. معك الهلال الاحمر الجزائري. الهلال الاحمر. الهلال الاحمر الجزائري. نعم. الله يسلمك madame، la dernière fois جيتي باش درتي استماره طلب بحث في خصوص خوك اللي حرق. خويا، نعم، جيت انا والعائلة ديالي. Voilà، هذاك نهار اخي عملنا لك استماره طلب بحث، برك باش نقول لك باللي رانا صبناه وراهو في اسبانيا. صبناه مدام. الحمد لله، راكي متاكدة اختي؟ راني متاكدة مدام، حنايا الذراع الانساني للسلطات الجزائريه، ونقول لك هذه معلومة رسمية مدام. يعيشك ربي، يفرحك ربي، يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. ربي يفرحك اختي، الله يعطيك ما تتمنى، الله يعطيكم ما تتمنى بالهلال الاحمر. الله يسلمك مدام. ما يك... يعيشك. انا وين راهو برك؟ يعيشك قولي لي من فضلك. راهو في اسبانيا مدام، ومن بعد هو يتصل بكم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، تكون قول لي ما بالصحه، ربي يفرحكم. الهلال، الله يسلمك، ربي يحفظ ولادنا ان شاء الله، والهلال الاحمر الجزائري في خدمتكم ان شاء الله.